division entière et division. Donc, واخا, premier exemple, نديرو نيش pour illustrer شوية الفرق ما بين les types. دونك نعطيكم، ما كرهتش تفاعلوا معايا شوية هنا. هذا هو التمرين إلا بغيتي تقول. دونك écrire un programme qui va lire deux entiers A et B. بحال هذا هو الشكل ديال التمارين اللي تبدا تلقاو في التي دي وفي لي تيست وفي لي زيكزام بحال هكا. دونك كنبداو، هذا اكزومبل ساهل ما صعيبش بزاف. مزيان تفكروا فيه وما تعرفوش باش ملي نشرحوا او موان ديك الساعه دي تكونوا اقرب اكثر للفهم. qui va lire deux entiers, afficher la somme et la moyenne de ces deux entiers. دونك حاولوا تفكروا فيه، و الا داروا شي واحد يكوبي ويكولي ديك لا سوليسيون ديالو في الشات راني كنشوف. ابخي غادي نبدا معكم ا زيرو باش نبنيوه من من الاول حتى الاخر باش تفهموا فريمون مزيان شنو كيوقع. 21h. لنا 2 minutes نعطيكم 2 minutes واخا ساهل. لا عطيني كل شيء ماشي تقطري ليا داك الشيء. لا يعني ما دايرهاش، نسيت شي واحد انكلود الفوق، سي با غاف يعني. مزيان. دونك راكي غدا في الطريق ديجا ديتيكتيتي شنو هما لي فاريابل اللي تحتاجي. دونك بيان سور تحتاجي ا و بي و جي اس و ام باش تستوكي لا سوم و لا مويان. داكور واخا باش هذا. مي ساشي كو تقدري ما تستعمليش اس و ام، تقدري تخدمي غير ا و بي. مي سي با غاف، ما تسناش منك انك تستعمليهم دابا، خدمي كيف ما بغيتي. اوكي داز 2 minutes. حاولوا تتبعوا معايا. سير. اي انسى انسى، صافي احبس، حاولوا تتبعوا معايا. دونك حاولوا تشوفوا هادشي اللي نكتب انا، ابخي الريزولتا غادي يخرج في هاد لافير اللي نخلي عليه اننا اكزيكوتي. بلاتي نخوي هادشي. فوالا نكملو شويه نبداو. دونك اول حاجه هي هما لي ديريكتيف دو بري بروسيسور تيكونوا الفوق. هادو غير بحال قلتي حفاظه، هما انكلود.
دونك بوغ ليغ انكلور وشنو كتنكلودي؟ كتنكلودي واحد البيبليوتيك. دونك البيبليوتيك على شكل فيشي. هذه هي لا سانتاكس. دونك كتدير دياز هي ال جي ار وثلاثه وكتزيد عليها لو فيرب انكلود كي فو ليغ انكلور. كدير لو سين بلو بوتي. بلو بوتي كاين حدا دبليو دبليو عندك في الكلافي لا توش جوست ا غوش هي بلو بوتي. كتكتب هذا الشيء اس تي دي اي بوان اش كتحفظ هذا الشيء ما عندك ما دير. ابخي كتسالي كلشي بلو غون وباش دير بلو غون يعني نص لا توش ديال بلو بوتي كتزيد على شي. دونك ملي كتكتب هذه الكتابه هذه شنو كتعني؟ كتعني جو في انكلور في هذا لو فيشي بوان سي واحد البيبليوتيك سميتها اس تي دي اي بوان اش ولو رول ديالها كتعطيك بزاف ديال لي فونكسيون اللي كيصلحوا الانبوت اوتبوت حيت اس تي دي اي سي بور دير ستاندرد انبوت اوتبوت. ولي فونكسيون اللي غادي نحتاجو في هذا الوقت هما جوج هما برينت اف وسكان اف. علاش غنحتاجوهم؟ حيت الا عقلتو في البروبليم كنت قلت لكم ليغ اي اكريغ. دونك ليغ بلوتو ليغ اي افيشي. ملي كتقول ليغ راه كنعنيو بها سكان اف كيف ما شفنا البارح. يمكن ندويو على افيشي كنعنيو بها برينت اف كيف ما شفنا البارح. دونك هادشي علاش كتصلح هاد لا بروميير لين اللي خصك ديرها ديما اي بروغرام تخدمو وتحط هاد لا لين فوق. ابخي نحلو المين ديالنا. انت مين كي هي لا فونكسيون برينسيبال كيف ما قلنا البارح. انت سمح لي كيف ما قلنا البارح انت مين هي اول حاجه كيبدا منها البروغرام اللي كتيكزيكوتي. دونك كتيكزيكوتي هذا البروغرام ديالك. اول حاجه اول انستركسيون كيبدا بهم الكومبيلاتور هما هذوك اللي كاينين وسط لاكولاد ديال المين. دونك لي دو زاكولاد هما هادو عندك هذه الاولى هذه اللي الفوق وهذه هنا بحال هكا. دونك هو هذا الستار صفار اللي كيبان لكم اي حاجه بيناتهم راه هي اول حاجه يبدا بها في لوردر بيان سور. دونك كيبدا من الفوق هو هابط حتى لتحت. لحد الان ما كاين والو. دونك الا اكزيكوتي الا درنا اكزيكوتي دابا دونك مزيان نديرو بحال هذا الحوايج. فهمتي؟ انت الا اكزيكوتي دابا الكود شنو يخرج لك؟ والو. دونك الا شفتو هنايا ما بين جوج سطور هذه غير كتابه زايده نورمالمون بين هاد البي اس وهاد اللعيبه اللي هنا كيكون الريزولتا بيسكو ما عندنا والو في الكود ملي كتيكزيكوتي ما كاين حتى حاجه. سي سامبل. دونك انا جو قلنا il va lire deux variables A et B deux entiers qui sont de type entier. دونك هنا ملي كتسمع il va lire deux variables غتعرف بان خصك تكري في لا ميموار deux امبلاسمون يكونوا عندك. وهادشي اللي غنديرو هنا. دونك اون فا ديكلاري كيف ما شفنا البارح. غنديكلاغيو لو بروميير امبلاسمون اللي نحتاجو اللي هو انت A ونديكلاغيو لو دوزيام امبلاسمون اللي نحتاجو اللي هو انت B. في اللحظه كان عندكم سؤال ولا ما فهمتوش قاطعوني يمكن حتى بروبليم ديروا ميوتيو ديميوتيو راسكم وهضروا معايا. اون فوا كرينا البلاصه في لا ميموار بوغ دير عندنا A وعندنا B. دابا ندوزو لا بروشين ايتاب اللي هي سيتي دو لير. دونك غناخدو داكشي اللي غيكتب لوتيليزاتور في الكلافي باش بسكان اف. قلنا البارح سكان اف كتحتاج دو زارغيومون. لو بروميير هو لو تيب غير هو في هذا لو كا لو تيب بلاتي فيرغول ولو دوزيام هو لادريس ميموار. مي قبل ما نعطيوها لادريس عنده شويه على هذا الشيء. اوليو انك تكتب ليه هنا انت اوليو انك تكتب ليه هنا انت وين مزيان ايمان هي هذيك سي بيان. اوليو انك تكتب ليه هنايا انت في هذه البلاصه بوغ دير لو انت سكان اف بعكاكا شويه كيقول لك لا اسيدي تحل لي كيمي وغدير لي بورسونتاج وغادي تزيد واحد لا لتر وهاد لا لتر ال ديبون دو تيب. دابا الا كان عندك انت غدير دي. الا كان عندك مثلا فلوت الا كانوا هادو دي فلوت سيبوزون هادو هنا كانوا فلوت غدير ما ديرش دي دير اف. كانوا تشار غدير سي. المهم شاك تيب عنده واحد لا ليتر ديالو اللي كتستعمل سكان اف وبرينت اف. بويسكو دابا كنخدموا بانت لا ليتر غتكون هي دي. بويسكو عندنا جوج ديال لي فاريابل اللي غنخدموا بهم. الطريقه البليده هي انك دير جوج ديال لي سكان اف بليتو البليده ديريكت ما فيش حاجه بليده. انك دير جوج لي سكان اف وفي الثانيه دير بي بلاصه ا. صحيح سي كوريكت. مي تقدر تغاكورسي هادشي ودير كلشي في سكان اف وحده. كيفاش تزيد بورسونتاج ديالنا تقدر ديرهم لاصقين ولا اسباس بحال انا كنتفر يكون اسباس باش يكون داكشي باين بالك بان عندي جوج ديال لي زونطري اللي ناخذ.
وكديرهم في لوردر. دونك لو بروميير بورسونتاج تي، يعني اول حاجه تكتب في الكلافي تستوكا في البلاصه اللي كاينه فيها لادريس ديال ا. ثاني حاجه كتكتب في الكلافي يعني بورسونتاج ديال الثاني غادي تستوكا في لادريس ديال بي. دونك لحد الان اون ا تيرميني ليتاب ديال سكان. اون ا بري لي دو نومبر. دونك لي دو نومبر اللي غيكتبهم لوتيليزاتور من بعد في الانبوت غادي تستوكاو عندنا في او ابخي هاد ليتاب. يعني اون فوا وصلنا لهاد ستار فين كلينيوتي دابا الكورسور غادي يكون عندنا ا و بي فيهم داكشي اللي كتب لوتيليزاتور في الكلافي في ليكزيكيوشن. وهنا نقدروا دابا نديروا العمليات ديالنا. دونك لا بروميير شوز قلنا هي لا سوم. قبل ما دونك غادي نحتاج واحد لا فاريابل اللي غنستوكي فيها لا سوم، غنسميوها سوم. بيان سور بويسكو لا سوم دو دو نومبر اونتي سي ان اونتي غادي تكون دو تيب انت، نسميوها سوم. هنا غنجي وغنكتب سوم. الى قلتو البارح باش نبدلو الكونتوني ديال اون فاريابل كنستعملوا لافيكتاسيون اللي هي ايغال وحده، وكنقولوا غوسوا. دونك ملي كتكتب هاد ايغال داكشي اللي غيكون على اليمين il va être contenu في داكشي اللي كاين على اليسار. دونك شنو هو داكشي اللي كاين على اليسار؟ هو ا بلس بي، هو سوم. وداكشي اللي كاين على اليمين هو ا بلس بي. دونك داكشي اللي غيكون ا دروات دو ا غوش الدار هي اول حاجه كدار ملي كيوصل لهاد السطر كيمشي كيدير لوبيراسيون اللي كاينه ا دروات ديال ايغال اللي هي ا زائد بي. ملي كيدير هاد لوبيراسيون كيستوكيها في داكشي اللي كاين ا غوش ديال ايغال اللي هي سوم. ولحد الان سالينا لا بروميير ايتاب ديال ان سالينا لا بروميير ايتاب بيان سور وخدموا لا سوم عندنا في ا بلس بي. مي مازال قال لك موراها افيشي لي هاد لا سوم. واخا سيدي افيشيو لك هاد لا سوم. دونك بوغ افيشي غندوزو لواحد لا دوزيام فونكسيون شفنا البارح حتى هي كاينه في هاد لا بيبليوتيك ستي دي ايو بوان اش، وغادي نستعملوها بوغ افيشي لا سوم. دونك لا سوم بيسكو سي ان سول نومبر دونك بورسونتاج دي واحد وفحيت السوم راها انت. دونك هنا لا لتر تكون هي دي. وبيان سور هنا كنكتبوا لو نون ماشي لادريس بحال اللي كنا كنستعملوا في سكان اف. دونك ملي كتبغي تافيشي كتعطيها جوج ديال لي زارغيومون. لو بروميير تيكون لو تيب بحال سكان اف، ولو سكوند تختلف. هنا كتعطي لادريس الوغ كو هنا كتعطي لو نون. دونك سوم مثلا الا بغينا دابا مازال ما ساليناش لا موين. دونك باش تحسب لا موين ديال دو نومبر هي ا زائد بي على جوج. هذه هي باش كتحسب لا موين. وبويسكو هنا كاينه بروبابيليتي ديال ان الرقم يقد يخرج امبير، وديك الساعه الا قسمتي على جوج ما يعطيكش رقم بريسي بالفاصله، فغادي نكريو فلوت. لا موين ديالنا تكون فلوت. كاينه بوسيبيتي ان يكون بالفاصله. سي بوسيبل انك تخدمو بانت. ما غادي تعطيك ديك الساعه في بلاصه ما يدير لا ديفيزيون اونتيير لا ديفيزيون ريال غادي يدير لا ديفيزيون اونتيير الوغ كو سي با سا اللي بغينا من لا موين. لا موين بغينا واحد الرقم فيه الفاصل. دونك بوغ سا غنستعملوه على شكل فلوت. غادي ندير ليكزومبل بانت باش يبان لكم مزيان الفرق. مي لحد الان غادي نخدم فلوت ونكمل اكزاكتومون كيف ما درت بالنسبه لاصوم. باسكو ليكسبرسيون ماتيماتيك عندي صافي. هنا نعاودوا نفس الحاجه اللي درنا في هذا السطر. دونك كنافيكتيو الموين، نافيكتيو لها l'expression correcte comme il faut. Donc, entre parenthèses A زائد B, divisé par 2. كيف ما شفنا divisé هي سلاش، وملي كنساليو une instruction ضروري point virgule. جو رابيل هذه سي une instruction. دونك ديكلاراسيون هي سي une instruction كتسالي point virgule. ضروري فيما دير شي اوبيراسيون كتساليها point virgule. تقريبا كل سطر عندك فيه انستركسيون كتسالي point virgule، حيت الا ما درتيهاش نسيتي شي point virgule في شي بلاصه غتعطى لك ايرور. حيت البي سي ما كيعرفش وقتاش خصو يحبس شنو هو الفرق بين انستركسيون اللي موراها. دونك اشاك فوا تسينالي لك تقول لي صافي انت دير انت او غتحبس انت بي غادي تحبس. بحال الا عقلتو في واحد ليكزومبل ما عرفتش واش يكون باين مي تيليغراف في الفيلم ديال وسترن شحال هادي كان داك خونا اللي تياخذ الميساج اشاك فوا تيقول ستوب شي حاجه شي هضره ستوب شي حاجه ستوب بحال هكا تبداو تاخذوها بحال هكا. دونك ملي فيما كتقول لي شي حاجه كتقول لي ستوب هنا. هاد ستوب هي بوان فيرغول. هما كاع هادشي اللي تسيليكسيون دابا والله. مازال ما ساليتش بالنسبه لا موين. دونك غنافيشيها كيف ما درت لاسون. دونك برينت اف بورسونتاج شنو بورسونتاج اف. علاش؟ حيت لا موين سي ان فلوت. وباش تقول برينت اف بان راك تافيشي ان فلوت خصك دير ليه هنا بورسونتاج اف. الا درتي ليه بورسونتاج دي غيعطيك اون ايرور موين. دونك سي بون جو بونس عندي كلشي مزيان. راه نشوف نيكزيكوتي هادشي ونشوف واش ما غيعطيني.
ماشي نمسح هادشي. داكور، دونك هنا اول حاجه غادي نعطيه اول حاجه غادي نعطيه ا و بي. دونك مثلا نعطيها هي 8 و بي هي 5. الا لاحظتوا الارقام اللي خرجوا ليا هما 13 و 6. غير بويسكو لي برينت اف اللي درت كاملين ما كاين حتى شي حاجه كتفرق ما بين هاد البرينت اف وهذا، داكشي يخرج لك من الصف. دونك هنا بشويه بشويه غادي نحاول نبين لكم كيفاش كنمانيبيوليو برينت اف. دونك ديجا الا بغينا يكون غير اسباس بيناتهم، غنجي البلاصه اللي دونك فين كاين الاسباس بيناتهم، هو هنا. كتزيد اسباس، ملي كتزيد اسباس هنايا، هو لافيشاج الاولاني يكون بينه وبين لافيشاج الثاني واحد الاسباس اللي هو هذا. دونك انا نعاود نيكزيكوتي، عاوتاني نعطيه 8 اسباس 5. دونك سوا عاوتاني في لونطري نقدر اما ندير 8 اسباس 5 ولا ندير 8 اونطري 5 اونطري حتى هي خدامه. 9 ها انتم داك لاسباس اللي درت اللي كان هنا هو بان دابا. دونك جاتنا 13 اللي هي لا سوم بوحديتها، وجاتنا الموين بوحديتها في فرق عليها باسباس. الا بغينا نزيدو زعما نزيدو نفرقوهم، نقدروا نديرو غوتو غالاني. واش كنديرو غوتو غالاني هي بيان سور نرجعوا للبلاصه اللي بيناتهم، هذه هي الكريتيك، هنا فين كان يكون الفرق. وكنزيدو هاد السين اونتي سلاش ان. باش كدير اونتي سلاش ان جو رابيل ال جي ار و8 في الكلافي، وكتزيد عليهم ان. دونك ال جي ار 8 غتعطيك هاد الاونتي سلاش وتزيد ان. دابا الا اكزيكوتيت كما لاحظوا معايا 8 اسباس 5 دينا 13 في سطر و6 في سطر. الا بغينا نزيدو نبريسيزيو داكشي، نقدروا ندير ان بتي ميساج افون في لا سوم وان بتي ميساج في لا موين. دونك نقول ليه بان لا سوم اي 2 بوان، وهنا ندير ليه لا موين اي 2 بوان. ندير واحد لاسباس هنا اسباس هنا. داكشي اللي كتكتب في لا بروميير بارتي هو اللي يخرج لك في ليكرون. انت 13 باردون ماشي 13 دونك allez. داك الحكايه. اه سيليكسيوني شي كتاب. سي بون سي بون. دونك اول حاجه قلنا هي 8 اسباس 5. دابا جينا لا سوم اي 13 لا موين اي 6. الا لاحظتوا فلوت باغ ديفو غادي افيشي لك واحد لا بريسيزيون ديال 6. غادي نقدروا نشوفوا من بعد بان راه لا دابا نوري لكم بعد واحد لي مانيبيولاسيون اللي غندير. نقدروا مانيبيوليو شحال النومبر ابخي لا فيرغول اللي يكون عندنا في لافيشاج. مي ان توكا عرفوا بان نقدروا نديروا دي ميساج كيف ما نقدروا ما نديروهمش. ومزيان لحد الان ديروهم غير باش يبان لكم كل حاجه شنو هي. وشحال من مره تلقاو في لي زيكزامبل ديالكم في قسم كيدير واحد الميساج في الاول يعني printf دوني لي دو زونتي. سي جوست بور اورغانيزي شويه ليتاب في ليكزيكيوسيون. هنا كنديرو اونتي سلاش ان بيان سور باش ما يجيناش داكشي من الاصل. دونك الا كليرينا وعاودنا عليه ما داش بوان فيرغول. دونك هما بداو كيبانو غلط. انا اول حاجه تبان لك في ليكزيكيوسيون هي دي. دونك دوني لي دو زونتي ديك الساعه دي 8 اسباس 5 غاديك لا سوم اي 13 لا موين اي 10. هنا يبان لك في الوقيته هذه ليكزيكيوسيون غيجيك داكشي ستركتوري مزيان. مي غتعرفوا حيت من بعد في لي بروبليم اللي كيتخدموا هاد الجمله هذه اللي الفوق ما كتكونش ضروريه. وشحال من واحد كيسحاب لي بان ضروري خصك تكتب لي الدوني لي دو زونتي. ما عرفوك هذا السطر هذا ديال برينت اف دوني لي دو زونتي ندير غير جوست بور اورغانيزي فيزوال بالنسبه لليوتيليزاتور.
نقدروا نيشان نحطوا سكان اف. دونك ملي كيقول لك ليغ راه ما يقصدلكش انك دير ليه هاد السطر تا هو ليغ هي هاد السطر هاد هي هاد سكان اف بوحدو صافي. هادي مهمه تعرفوا هاد لا ديستانكسيون كتجيني مهمه بزاف. داكوغ فوالا نقدروا نغاكورسيو شويه هاد لو كود. دونك بلاصه ما اننا نستعملوا دي فاريابل انترميديير باش نوصلوا للريزولتا نقدروا غير برينتاف بلا ما نستعملوا سوم او موين. يعني هاد لي دو لين هادو اللي سيليكسيوني دابا ديال السوم وديال الموين نقدروا نستغناو عنهم ونستعملوا نيشان برينتاف ونافيشيو لا سوم. وكيفاش؟ دونك غادي نحاول نعاود هادشي اللي هنا. دونك عرفوا بان رحنا في واحد ليطاب اللي عندنا ا وعندنا بي. دونك مثلا 8 و5 ملي كنوصلوا لهنا راه ا و بي مستوكين داكشي اللي يكتب ليوتيليزاتور سا ايتي ستوكي في ا و في بي. غنحاول نسوبريمي دونك سوم موان باسكو ما نحتاجوهمش. وهنا نافيشيو نيشان لا سوم. دونك printf غنديرو pourcentage t plutôt la somme est deux points. غنحيد هذا باش نكون la somme est pourcentage t غدير فيرغول غدير ليه نيشان هنا ا بلس بي. دونك شنو غيدير؟ يمشي يشوف لو دوزيام ارغيومون يلقى ا بلس بي سي اون اوبيراسيون غادي يصايب ديك لوبيراسيون الريزولتا ديالها يجي يحطو في بلاصه pourcentage دي وغيتافيشي عليك نتايا. غنديرو اونتي سلاش ان بيان سور باش ما يجيناش داكشي في الملصق. غنديرو لا ميم شوز بور لا موين. ايوا وحداو راسكم لا موين سي ان فلوت. دونك في بلاصه pourcentage دي دير pourcentage اف دو بوان pourcentage اف. وهنا بلا ما دير غوتور على لين حيت سي لا ديرنيير واخر افيشاج. دونك اخر افيشاج ما تحتاجش تزيد واحد pourcentage اف pourcentage ان. وهنا في بلاصه ما دير ا بلس بي غادي دير ديك لوبيراسيون كامله ديال لا موين اللي هي ا بلس بي ديفيزي بار 2. وهذه طريقه زعما بلو فاسيل بلو براتيك باش انك بلا ما تحتاج داكشي ديال تكري اون فاريابل انترميديير سوم و فاريابل انترميديير موين. وقتاش غادي يصلحوا لك انك دير هذه القضيه الا كنتي غادي تكالكولي بهاد السوم موين. الا كنتي تخدم بهم مثلا من بعد اللي كنتي تخدم بهم دي زوبيراسيون ما عرفتش يمكن مثلا دير شي سوم ديال لي موين كاملين ودير لا موين دي موين ديك الساعه تحسب كل موين بوحدها ومن بعد تستوكيها هنايا باش ما تبقاش جار معاك هاد الاكسبرسيون كامل. بلاص ما تجار معاك هاد الاكسبرسيون كامله تستوكيها في هاد موين وتخدم بها من بعد في لي زوبيراسيون اللي تحتاج. غنشوفوا دي زيكزامبل يوضحوا هاد القضيه هادي. مي بويسكو هنا سي ديريكت سي با لا بين انك دير جوج لي فاريابل انترميديير كوكو سي كوريكت. دونك الا اكزيكوتينا دابا دوني لي دو زونتي غنعاود نفس ليكزومبل 8 5 هذيك لا سوم اي 13 ووقع مشكل. ما هنا لا موين تعطات لي زيرو. علاش؟ على ود ا و بي هنا سو سون دي زينت دونك لي نومبر كي سون اونتي وخدمت بهم في اون ديفيزيون اللي غادي تستوكا في واحد الفلوت. وهنا غيوقع واحد لا كونفوزيون بالنسبه للبي سي. غادي يحسب يحسب هادو دي زونتي ويحاول ابيشيهم في هاد الحاجه اللي فلوت وهذه كتخلق واحد المشكل. دونك او ليو دو سا خصنا نزيدو واحد الحاجه اللي كتسمى الكاست. الكاست بحال قلتي اون ترانسلاسيون يعني تحول هاد ليكسبرسيون اللي عندك هنايا كي هي دو تيب اللي فيها دي زينت او بي وغادي تحولها لفلوت. دونك ملي كنتي كتستوكي هاد الكاست كان كيدار اوتوماتيكمون. مي دابا ملي بغيتي ديرها نيشان خصك ضروري تزيدها. نورمالمون دابا ما تلقاش مشكل. يا خمسة فوالا دابا تعطيك 6.5 au lieu du 0 اللي كان قبل. سي امبورطون تعرفوا هاد القضيه ملي كتحاول دير دي زوبيراسيون. وي كاين شي سؤال؟ نقدروا باغ اكزومبل لما نكتبوا داك فلوت ونكتبوا ا بلس بي بوان عاد نعملوا ديفيزيون. وي حتى هي مزيان حتى هي مزيان مي احسن حيت هاد فلوت هاد الكاست هذا كيخدم من كاع لي تيب ماشي غير فلوت. هذيك البوان نديروها غير الفلوت. من بون الاحسن من الاحسن تخدمي بهذه باش حيت هذه تخدمي بها سي جينيرال. هاد القضيه ديال الكاست تخدم بها في اي تيب. ملي تبغي تافيشي شي حاجه في شي تيب وكتخدم دي زوبيراسيون في تيب اخر كاستيهم بهاد القضيه هذه وغادي تسالي من المشكل. مزيان اللي درت لا فوت باش تبان ونشوفوا علاش زدنا هاد لي زونتر بارونتيز. داكور دونك سي تو. داكور
Ça va? آه. واخا. دونك سي تو بالنسبة لهاد ليكزامبل. ندوزو لإكزامبل آخر ديال الساعة. دونك ليكزامبل هو هذا، نحاول نكتبو لكم على شكل كومونتير، نمحي كلشي. écrire écrire un programme qui lit les heures, les minutes et les secondes, puis les affiche dans le format d'une montre digitale. Une montre digitale. C'est-à-dire, c'est-à-dire, il est en fait le format là. HH, deux points, MM, deux points, SS. La même chose, on attaque comme 3 minutes pour dérouler la correction. كما قبيل on a les deux entiers A et P. دابا عندنا heure, minute و seconde. غادي تقراهم من عند l'utilisateur وانت في الاخر خصك ديرها ليه على شكل اون مونتر، هذا الفورما ديال مونتر ديجيتال. وباش كنعنيو به هي كاينه واحد لي كونترانت خصكم تعرفوا، هو ان اش داك الرقم اللي يكون في اش سيكون محصور ما بين 23 محصور بين 23 و 0. انكلو بيان سور، يعني يقد ياخذ لا فالور 23 بحال الساعه. لا ميم شوز بالنسبه ل ام اونتر 59 و 0 انكلو. لا ميم شوز بالنسبه للاس اس، هي 0 و 59. عندكم 3 مينوت بيان سور. الا بانت لكم سوليسيون حطوها في الشات. عفاك بغيت نسولك. وي وي مرحبا. حاولي ديري لي زيكوتور باش ما يكونش داك ليكو، ولا نقصي شويه من الاوبارلور ديالك الا ما كانوش عندك لي زيكوتور.
باش ما يكونش ليكو، حيت ليكو كيجي ملي وي. كنديرو افيكتاسيون مهم. كنخليو واحد لي دوز اسباس من جهه من اليمين واليسار بالنسبه لذاك اللي كان ما عرفتش علاش، حيت كان عطاها لنا في التيست ومني اختارينا هادوك اللي ماشي ديكالي اعتبرها خطأ البروف. اسمح لي، ما فهمتش مزيان. أه... بلاتي غير باش نكتب داكشي قدامك وقولي لي واش هو هذاك. غنبدل غير البريزونطاسيون دغيا. داكور، عاودي شنو قلتي؟ اللي بغيت نقول زعما ملي كنديرو افيكتاسيون اه. كتخلي واحد ليسباس من ما بين الفاريابل وشنو افيكتيتي ليها، كتخلي اسباس بحال دابا كدير اسباس ايكال عاوتاني اسباس 47. ملي درناها في التيست اختاريت ايكال مثلا هاد 47 ماشي ديكالي، يعني ما كاينش داك ليسباس، اعتبر هذه خاطئه. زعما البروغرام ملي كنحطهم زعما ما كاينش اسباس كيعتبرها صحيحه كنخدم به عادي. هو حتى انا جو سي با، والله ما عرفتش هاد اللعبه هادي، ما عمري درت لها البال. هو شنو، انا ما صحابليش كاع حتى لهاد الدرجه يعتبرها غلطه. هو il vaut mieux في لي زوبيراسيون اللي تخدم بهم مزيان تخلي دي زيسباس. حتى عندي مثلا في هذا ليديتور دو تكست اللي كنخدم به، فيما تندير شي اوبيراسيون مثلا غوسوا بي زائد سي، هو اوتوماتيكمون كيزيد هاد لي زيسباس من عنده. مي واخا ما كنديرهمش سا مارش. مي ما كنتش عارف، جو سي با. دابا نسول البروف ولا شي حاجه على هاد اللعبه. مي بالنسبه ليا سا مارش، حتى في لي كومبيتيسيون تنشاركو في لي كومبيتيسيون تنديرو شي زيسباس وكيتقبلوا لينا لي بروبليم. ما عرفتش علاش تبع كيك هادي. صافي هادشي اللي بان لي. صافي شكرا. آه. غنرجع للبروبليم. مهم. عفاك السعدية، علاش درتي دوك اش اصغر من 23، ام اصغر من 53، اس اصغر من 53؟ هادو غير بحال قلتي دي انستركسيون ديال البروبليم. الا كتبتيهم في الكود راه دوك السطور ما كيعنيو والو. راه ما كاينينش دوك السطور، يعطيك ايرور يقول لك شنو هادشي كتبتي لي انا. بون السطور الاول اللي درتي راه مزيان، دونك ديكلاريتي ثلاثه دي فاريابل اش و ام اس. لا ما كاينش دابا ما تحتاجوش ديروا لي كونديسيون. مازال ما قريناش دابا لي كونديسيون، حنا ما تنعرفوش لي كونديسيون. وتا الا بغيتي ديريهم سي با كوم سا، تستعمل اف وما تحتاجهمش، ما تحتاجش لي كونديسيون. دونك غير كمل، حيد ديك اش اصغر من 23 وداكشي، ودير سكان اف ديالك. انصاف مزيان. دونك ديكلاريتي لي فاريابل، غير هو دوك لي فاريابل اللي ديكلاريتي باسكو ديري ما بين كل فاريابل فيرغول. دونك اش فيرغول ام فيرغول اس، ومن تسالي ديري بوان فيرغول. دونك انت اش فيرغول ام فيرغول اس بوان فيرغول. الا درتي لي انت اش اسباس ام اسباس اس يعطيك ايرور. وي قال وي، ما عرفش، ما كانش فيه ليك شباب. هكا شاكين سترينغ. وي، بديت تخدمي بها، مي دابا غير انيسياسيون، مازال ما وصلناش لشين كاركتر. انا بغيت غير تكتبوا، غير تاخذوا لي ثلاثه ديال الارقام وتحطوهم في ثلاثه ديال لي فاليو صافي. وبيان سور كاين وتحترموا لا كونديسيون. علاش دونك ديك لا كونديسيون يسيبوزون عطاك اون اور اللي اكثر من 23، عطاك 25. il faut gérer ça mathématiquement. دونك نتوما كتعرفوا لحد الان غير لي فاريابل و لي زوبيراسيون، هادو هما لي زوتي اللي عندكم.
une minute وغنديروا لا كوريكسيون. لا وي هذاك هو هذاك الشيء اللي بغيت نوصل له. وانا كنت حسوا بانك بوسيبلومون غادي يقد ليوتيليزاتور يخدم يعطيك اون فالور اللي كبار، وديك الساعه بلوسكو مازال ما عرفناش لي كونديسيون. دابا غادي نعطيوها ان بتي ميساج ونقولوا لها عافاك عطيها انفيريور 23 ونسكانيو هذيك الساعه ديالك صافي. واخ هادشي اللي كنت باغي نوصل له سي بي. بالنسبه لسكان اكيد هادشي اولا السعديه عافاك ديك البورسونتاج. اولا سكان اف خصك ديري اس مينيسكول، الا درتي اس ماجوسكول غتعطيك ايرور. وثاني حاجه عندك ثلاثه لي فاريابل، دونك ثلاثه لي بورسونتاج دي ماشي غير واحد، انت عطيتي غير واحد. وما بين دوك لي فاريابل ديجا خصك تعطيه لادريس ماشي السميه، انت عطيتي غير السميه، وباش تفرقي بيناتهم تفرقي بدي فيرغول. دونك صافي انت غندير معكم لا كوريكسيون، غنمسح هادشي كامل. جو غوبخون من الاول، حاولوا تتبعوا دابا. علاش ناكسبتي بنادم ما عرفتش يقول شي واحد. لا صافي سير انكلود stdio.h دونك بحال ديما int main. on va déclarer les trois variables اللي هما كيف بزاف اللي بان ليهم. دونك h و m و s هما ثلاثه لي فاريابل ظريفين. اما دونك اما ديروا لهم بحال هكا int h بوحدها، int m بوحدها، int s بوحدها. هادشي اللي كنت وريتكم قبل، مي بزاف منكم ديجا عارفين هاد القضيه. انا داكشي اللي الا كانوا لي فاريابل ديال كاملين دو ميم تيب غتقدر كلهم لا ديكلاراسيون كامله ديرها في سطر واحد بحال هكا فيرغول اس. خص الاولى تكون اسباس مع انت، ابخي ما بين فاريابل وفاريابل دير فيرغول، النص الاخرانيه بوان فيرغول. دونك سيبوزون عندي مثلا 7 دي فاريابل A B C D E F G H I J K. هذا هو الفورمول. دونك كدير اسباس على انت وكتكتب لي فاريابل ديالك، وما بين فاريابل وفاريابل كدير اون فيرغول، واخر حاجه هي بوان فيرغول. دونك عقلوا سي دي فيرغول اللي كنسيباريو بها وكنساليو شاك لين بوان فيرغول. الا بغينا مثلا افيكتيو شاك فاريابل نقدروا نجيو هنا ندير مثلا كتساوي 5، هذه كتساوي 25، هذه كتساوي 85. هذه تمكنك انك دير كلشي في سطر واحد. مي نرجعو للبروبليم ديالنا، باسكو عندنا 3 فاريابل هادشي اللي خصنا نديرو. و سيغ غيان تافيكتيهم حيت غادي تقرا فيهم، دير لا ليكتور. لا ليكتور كيفاش كنديرو ليها؟ دونك بلاصه ما نديرو سكان اف باش هاد المرات كنحسبوا شحال عندنا من فاريابل 3، كدير 3 دي بورسونتاج دي 3 دي حيت 3 سي دي انت، و لو تيب بور لو كومونيكا سكان اف
كنستعملوا هاد لا سانتاكس هادي ولا لتر دي هي اللي فريمون كتقول لي راك خدام بانت. ابخي الرقم الاولاني اللي تعطى لينا غيكون لي زور، الثاني هو لي مينوت، والثالث هما لي سكوند. هنايا غادي نكتبوا الميساج الفوقاني دونك برينت اف دوني les heures, puis les minutes et les secondes, avec heure entre 0 et 23. Là, نديرو انتي سلاش ان ونعاودو نديرو واحد برينتاف هنا باش ما يجيكش كلشي كبير في برينتاف وحده. هذا سي جوست دي ميساج. Les minutes entre 0 et 59, virgule, et les secondes entre 0 et 59. في سلاش ان. Dézoomé شويه باش يبان لكم les deux lignes. Donc donner les heures, puis les minutes et les secondes. On a un virgule avec les heures entre 0 et 23. On a d'autres anti-slash n باش يرجع للسطر. Ou les minutes entre 0 et 59, les secondes entre 0 et 59. كان ممكن ندير كلشي برينتاف واحد. درت ليه بحال هكا فات هادشي هنا. غتجيك واحد البرينتاف مقطع كبير. غير بوغ ان سوسي دورغانيزاسيون شوازي انني نفرقهم في دو برينتاف باش حتى الكود يكون بين ستركتوري ماشي عندك سطر كبير بزاف ديال البرينتاف. ابخي هنا كدير سكان اف دونك جو كونسي ديما انك تبداو بسكان اف عاد رجعوا ديروا ديك لي كلاريفيكاسيون ديالكم في الميساج. كاين شي سؤال؟ داكور نكمل. يوسف عافاك زيد في داك سكان اب تما خصك تزيد داك حيت عندك تما بورسونتاج دي تما عندك غا اش خصك تزيد حدا هذاك لادريس. وي الخر درت الغلط. انا بالحق شكرا. بيان سور هنا خصك دير لادريس اللي هي او كوميرسيال اش. شكرا نسيت. هنا او كوميرسيال ام وهنا او كوميرسيال اس. حيت سكان اف كنخدموا بلادريس وماشي ماشي بلو نون دونك سي بون. ابخي بوغ افيشي كيف ما بغينا كيف خصو يكون في الفورما. هذا هو اللي هذا هو الهدف من التمرين، هو انكم تافيشيو ديك اش بوان 2.mm 2.ss وهنا سهله pourcentage t 2 points pourcentage t 2 points pourcentage t. ما يجيوكمش دو شيفر غنشوفوا من بعد كيفاش نديروا باش يجيونا نيت ديك اش يعني دو شيفر. هنا يقدروا يجيكم غير ان شيفر. مازال ما عندناش لي زوتي لحد الان باش نديروا ديك لي دو شيفر. خصنا ديك الساعه ضروري لي كونديسيون باش خصنا نعرفوا وقتاش عندنا ان نومبر يكون صغر من 10 وقتاش يكون كبر من 10. وهنا كل بورسونتاج تي الاولاني خصو يمشي مع الاولاني. دونك اول حاجه اللي كتكون هنا بلوز ابوش هما لي زور بلوسكو لي زور عندي مستوكين في اش هنا ندير اش. وثاني حاجه لي مينوت بلوسكو لي مينوت عندي مستوكين في ان هنا ندير ان لو نون اي نون با لادريس بحال في سكان اف. واخر حاجه بيان سور هي لي سكوند. دونك داكشي اللي يتافيشا ليا هو بورسونتاج دي 2 بوين بورسونتاج دي 2 بوين بورسونتاج دي. كل بورسونتاج دي ياخذ واحد لا فالور من هنا. غنكزيكوتي هادشي باش نشوفوا شنو يعطينا. نسيت شي بورسونتاج شي بوان فيرغول هنايا دابا ندير هانتوما لاحظوا الميساج اللي عندنا في l'écran. Donc donner les heures puis les minutes et les secondes avec heure انا ما كتبتش مزيان ماشي مشكل entre 0 et 23 رجوع الى السطر. لاحظتوا هنا كاين رجوع الى السطر. les minutes entre 0 et 59 les secondes entre 0 et 59. الا بغيت هذا السطر هذا ديال لي مينوت لي سكوند يجيني هنا ما يكونش هذا الروتور على لاني غنرجع للكود ديالي غنحيد هذا البورسونتاج ان. ملي نحيد هذا البورسونتاج ان هادشي ما يكونش داك الروتور على لاني. فوالا دونك هنا جينا دوني بلي ميلي سكوند افيك اور entre 0 et 23 وها انت لي مينوت ما جاوناش في السطر الاخر جاونا اكزاكتومون ابري 23
entre 0,59 et le second entre 0,59. غنحاولوا دابا نديروا براسنا راه حنا بعقلنا وكنحترموا لي ريغل، مي سي با مي عمرك ما خصكش بروغرامي هكا، خصك بروغرامي انك تاخذ كاع لي كا بوسيبل. غنوريكم بعدا لو كا اللي غنحترم فيه لي ريغل ولو كا اللي ما نحترمش. دابا نحترم لي ريغل، هادشي اللي قال لي انا. يعني مثلا لي زور غنعطي جوج، مينوت غنعطي مثلا 25، سكوند غنعطي 43. اول ريزولتا جوج 25 43. اوتر ديستانكسيون افير هي ماشي ضروري دير اسباس هنا ملي كتكون كتكتب، يعني تقدر دير جوج اونطري، 25 اونطري، 43 اونطري. هاد بثلاثه هنايا كيخدموا في سكان اف، ويشد جوج يحطها في اش، 25 يحطها في ام، 43 يحطها في اس. ابخي الريزولتا غيبان لك على الفورم. سي بون. دابا في لوكال اللي ما كنحترمش فيه لي ريغل، راه حتى هي سافا مارشي. مثلا نعطيه في لي زور غنعطيو فيها 25، يعني اكثر من داكشي اللي، ولا اكثر من 23 و 0. وفي لي مينوت نعطيه 72، وفي لي سكوند 85. صافا مارشي تعطيك 25 و 72 و 85. ديك الساعه خصنا نزيدو واحد الا بغينا زعما ناخذ اون كونت هادشي، خصنا نزيدو لي جور ولي موا ولي زاني، ولا لي جور ولي سيمين ولي موا، ولا كاع حتى لي زاني. ونبقاو نديرو دي ديفيزيون و دي ريست. وديك الساعه خص تعمل اف لي كونديسيون، مازال ما شفناش لي دي كونديسيون باش يجينا الريزولتا مثلا على شكل شحال من جور، شحال من نهار. وعاد نعطيوه الفورما ديال اين نهار في اين نهار بالضبط، وديك الساعه في اين ساعه في ذاك النهار، باش نقدروا نفلترو فريمون كاع لي كا. يعني مازال ما وصلناش الهدف فريمون ديال هاد نو نو بقيت كنخدمو بلا دريس. لا لا، ما تنخدموش بلا دريس في برينت. ها انت الا خدمتي بلا دريس في برينت، سير اسمح لي. اسكو سي بوسيبل نديرو برينت اف؟ مازال ما قريتش اللي اسمها لي. آه. مهم. شنو الفرق إلا سميتنا بين ستارت اي برينت اف؟ داكوغ واخا. انا نجاوبك على الكيستيون ديالك. وشنو اخر كاين؟ كيخص يبان الميساج في الاول باش اليوتيزاتور يعرف شنو يدير. وي وي، اسكو سي بوسيبل نديرو برينت اف؟ درتي شنو تما؟ لا لا لا، ما يمكنلكش دير برينت اف بورسونتاج دي بورسونتاج دي بورسونتاج دي، ودير اش دو بوان ام اس. الحاجه اللي كتكونترولي لافيشاج هي لا بروميير بارتي. شيماء زيدان، الحاجه اللي كتكونترولي لافيشاج هي لا بروميير بارتي ديال برينت اف، هي هادشي اللي هنا. هنايا خصك ديري غير لي فاريابل. هنا كنعطيو غير لو نون ديال لي فاريابل فين غادي يمشي وياخذ الكونتوني وفين كيحطو. هاد البورسونتاج دي elle est remplacée par le contenu de h. هاد البورسونتاج دي عاوتاني سي remplacé. هاد البورسونتاج دي سي remplacé par le contenu de h، et ainsi de suite. داك لوردر اللي حطيتيه هنا كيتحترم هنا. داكور. دونك برينت كنخدمو بلادريس. لا، برينت كيف ما قلت لك كنخدمو بلادريس. صامت. دونك سي بون. والسؤال دابا كنتي قلتي لي شنو غيوقع الا صدقنا سكان على برينت. دونك واحد الحاجه خصك تعرف هو ان في الكومبيلاسيون لي انستركسيون كيمشيو في لوردر اللي تكتبوا. يعني اول حاجه غادي يدير هاد السطر وغيمشي يديكلاري في لا ميموار لي 3 فاريابل. ثاني حاجه يجي لهاد السطر ويافيشي هاد الميساج في ليكرون. ثالث حاجه غيجي لهاد السطر وغيافيشي هاد الميساج في ليكرون. رابع حاجه يجي غياخذ داكشي اللي غتكتب انت في الكلافير ويحطو في اش وفي ام و اس. ديك الساعه يكون عندك لي فالور في اش و ام و اس. واخر حاجه هي غيافيشي لك داكشي اللي كتب. الا قلبتي ليهم البلاصه، الا درتي سكان اف مثلا هنايا، غادي تافيشي الكونتوني ديال اش و ام او اس قبل ما تكون انت كتبتي، قبل ما تكون عطيتيه شنو هي ديك اش وشنو هي ديك ام وشنو هي ديك اس. وما يمكنش. الهدف ديال التمرين هو انك تعطيه انت اش و ام او اس عاد هو يافيشي، ماشي افيشي قبل ما انك تعطيه. أه، امين قال لك بورسونتاج 0.2 تي. اها. ولكن ما غاديش تخدم ما تعطيكش نفس الحاجه. انا حيت هنا الا ما خدمتيش بلي كونديسيون لا مش حاول فهمت شنو بغيتي دير. ما الا ما خدمتيش بلي كونديسيون ما غاديش تقدر ديفيرونسي بين لي كافين. يكون عندك ساعه مثلا اللي فيها غير شيفر واحد وساعه فيها جوج ديال لي شيفر، كي غدير؟ مي نايس نايس، راك شما. سي بون بو هاد ليكزارسيس. جو رابيل الهدف ديال هاد ليكزارسيس هو توقفوا شويه برينت اف وسكان اف. وعلاش كنديروا هاد البرينت اف الفوقاني؟ ساشون كو ديما عرف راسك بان راه سكان اف هي المهمه، هي اللي كدير لا ليكتور، وهذا كنديروا ارشادات. داك برينت اف الفوق هي ارشادات. داكور.
صافي جو بونس غندوز الاف، غندوز لي كونديسيون باش ما نتعطلوش بزاف. غنحاولوا نخدموا بزاف لي زيكزومبل باش نطلقوا يدينا ملي اون فوا نعرفوا، اون فوا نشدوا لي كونديسيون ولي بوكل، غنقدروا نخدموا فريمون بزاف ديال التمارين، وديك الساعه غادي فريمون تبداو تشدوا الحوايج. اهم شابيتر، شوف اهم شابيتر في السي كامل هو الشابيتر الاولاني. صافي داكشي الاخر كله كيتبنى عليه. طلق يديك مزيان في التي دي الاول وفي التي بيات الاولين، داكشي الاخر يجيك ساهل، يجيك ايزي ايزي فريمون بزاف. داكور، on can stop sharing. ندوزو شابيتر ثاني اللي هما لي ستركتور دو كونترول. الا عقلتو ملي ديفينينا البارح لي زالغوريثم، قلنا بانهم عندهم اولا سو سون دي سويت دانستركسيون سامبل، وعندهم واحد لو فلو دو كونترول، يعني وقتاش دير هاد الانستركسيون وقتاش ما ديرهاش. وهادشي اللي غنحاولوا هاد لوتي اللي غنحاولوا ندخلوا لكم دابا، اللي هما لي ستركتور دو كونترول فيهم جوج حوايج، فيهم لي كونديسيون if و else و لي بوكل. لي بوكل فور وايل و دو وايل. دونك عندكم ثلاثه لي بوكل. نقدروا نديفينيو نبدا لكم بلي كونديسيون. لي كونديسيون بلا ما نكتبها بخط البادئ او نعطيها خطة. الكونديسيون عندنا ثلاثه د لي كا غنشوف. الاولاني هو if وحده، الثاني هو if else، الثالث هو if else if add else. Je pense qu'on va mieux dire retour à la ligne. On a besoin de les conditions معدو عندنا if غنخدموا على if بوحدها، if else بوحدها، و if else if و else. ابخي غادي نشوفوا كونديسيون تيكونوا امبريكي، يعني وحده وسط الاخر. اوتر شوز اللي غنشوفوا هما لي بوكل. لي بوكل فيهم ثلاثه تاهم. عندنا لا بوكل while، عندنا لا بوكل do while، وعندنا لا بوكل for. باش اون جينيرال هاد ست الحوايج اللي نقدروا نديفيرونسيو في هذا الشابيتر: if if else و while do while و for. هادو هما ستركتور دو كونترول. غنبداو دابا بعدا دي ديفينيسيون ديال شنو هو هاد العجب هذا. Les structures de contrôle, ce sont des instructions, permettant de modifier le flux d'exécution, le flow plutôt, le flow d'exécution du programme, tel que l'exécution ou pas d'une instruction, ou la hiérarchie et l'ordre d'exécution. Donc la hiérarchie et l'ordre d'exécution des instructions, ou le nombre de fois que l'on exécute une instruction et d'autres. Donc, l'exécution ou pas de l'instruction, on a les conditions. L'exécution ou pas, il faut l'ordre général du programme, ou le nombre de fois qu'on doit bien sûr les bouts. C'est la séquence. Donc, l'exécution, c'est séquentiel. Ça, كاع لي بلوك ديالك تيكونوا اكزيكوتين، وداك الشيء اللي شفنا لحد الان، يعني مازال ما عندناش لي كونديسيون. ابري عندنا ليكزيكسيون دو فاسون سيليكتيف. دونك دو تيب دو ليكزيكسيون. عندنا اون اكزيكسيون سيكونسيال، ديك الساعه ما كايناش دي كونديسيون، كاع لي بلوك اللي سون اكزيكوتي من الفوق حتى لتحت في داك لوردر سون بروبليم. ملي كنبداو نلعبوا في داك لوردر،
ديك الساعه كنوليو سيليكتيف كنقول ليه دير هادي وما ديرش هادي. وديك الساعه هذه هي ملي كنانتروديو لا نوسيون ديال لي كونديسيون. Cette structure permet de choisir quelle instruction à exécuter suivant une condition. D'abord, je dis le c'est quelle instruction exécuter ou condition. Donc, les deux mots-clés, les bruits qu'on en arrière. Moment. عندنا instruction. Je dis le تعريفات, je dis les éléments les مهمين بزاف. عندنا instruction ou condition. جوج ديال الحوايج. عندنا instruction ou condition. هما اللي غادي نستعملو في الاف. ولا syntaxe ديال اف بحال هكايا. if entre parenthèses كتعطيه لي كونديسيون. une fois كتعطيه الكونديسيون ترجع للستارت بحال هكا تكتب ملي تكون كتكودي. تعطي الكونديسيون ديالك اولا دي كونديسيون غتحد اون اكولاد عاوتاني ترجع للستارت. ملي ترجع للستارت دير واحد الطابولاسيون. الطابولاسيون هي طاب كاين حدا ا ديالك على اليسار اولا ثلاثه ديال لي زيسباس بحال باش كتدخل لي هنا غادي تكتب لي انستركسيون. شنو كنعنيو دابا بهاد الكتابه؟ كنعنيو ملي لي كونديسيون اللي كاينين وسط لي بارونتيز يكونوا فغي يكونوا متحققين غتدخل لي زاكولاد ديال الاف غتدخل لي زاكولاد ديال الاف وغادي تاكزيكوتي لي انستركسيون اللي كاينين ما بين لي زاكولاد ديال الاف. الا ما كانوش هاد لي كونديسيون متحققين غادي تنقص هاد لي زاكولاد ديال الاف وغتمشي تكمل البروغرام ديالك بحال ما كاين والو. هنا هادشي هنا كنحسب داك لو فلو دو كونترول كتقول ليه كتحكم في ان هاد الانستركسيون غادي تاكزيكوتا ولا لا على حسب هاد لا كونديسيون. ان اكزومبل نعطيكم ان اكزومبل. exemple if A supérieur à B كنرجعو للسطر بحال اكولاد int f int f A est sup à B. باش نكتبها في زون تكست احسن. Voilà, point virgule. Là, bien sûr, c'est entre guillemets, c'est un message sur l'écran. كتسد لاكولاد ديالك فيرمون. هذا un exemple. Donc, if A supérieur à B, printf A est sup à B. Donc, كدير واحد الميساج في l'écran. هو شنو كيمشي يدير؟ كيمشي يدير هاد لوبيراسيون هادي. دونك تيقارن A و B. إلا لقى فعلا أن A راه كبر من B كيافيشي هاد الميساج في l'écran. A est supérieur à B. إلا لقى بأن A أصغر من B دونك هاد لا كونديسيون n'est pas vérifiée غينقص هاد لي دو زاكولاد وغيمشي يدير حاجة أخرى. غيمشي يشوف شنو كاين بعد في غيمشي يشوف شنو كاين بعد في البروغرام. هادي اف بوحديتها. دونك ملي كتكون عندك اف بوحديتها هكا كيخدم. مي شحال من مره كيكون عندنا اف ومعها else. else لا سانتاكس ديالها هي بحال هكا. بلاصه ما يكون عندك حتى هي اون كونديسيون else كيقول لك بان شنو هي لا كونديسيون ديال else هي ان لا كونديسيون ديال اف تكون غلطه. ملي لا كونديسيون ديال اف كتكون غلطه كنقزوا لي انستركسيون ديال اف وكنمشيو لالس. يعني كتقول ليه الا كان داكشي غلط اجي صايب هادشي انت غادي تخدم هادشي ما غاديرش هادشي اللي كاين هنايا في وسط الاف غادي تخدم داكشي اللي كاين وسط الالس. سي ولا سينو غير بالهضره كوم سا كتقول ليه si A est supérieur à B, tu vas afficher que A est supérieur à B. Le message A est sup à B. Sinon, tu vas afficher que A est inférieur à B. غنجي نترجم هادشي في ليكزامبل. دونك غنجي نزيد هنا دير else تحل لاكولاد 3 espaces printf A et 1 à B. La première remarque à dégager, c'est que c'est impossible que les deux instructions soient exécutées en même temps.
ما يمكنش غير وحده فيهم اللي غادي تكون اكزيكوتي. علاش؟ حيت عندك اون كونديسيون اللي التقاطع بيناتهم زيرو، حيت اما غتكون كبر من بي ولا صغر من بي، ما كاينش شي حاله اخرى من غير التساوي. دونك التساوي حتى هو غيدخل لك هنايا. دونك في داك لو كا نقدروا نزيدو هنايا سوبيريور و ايغال باش نحيدو ديك اللبس. ما نقدروا نديرو ثلاثه ديال لي اف ملي غادي نشوفو التروازيام كا ديال اف الس اف الس. من لحد الان بو كوفرير كاع لك نخدمو بحال هكا. دونك غنشوفو الا كان ا سوبيريور او ايغال ا بي. الا كانت فري برينت اف، هذا هو الميساج اللي يبان في ليكرون، ا اي سوب او ايغال ا بي. else printf a est inférieur à b. دونك ملي غادي تكون هذه صحيحه، هاد لي انستركسيون اللي غادي تاكزيكوتو. ملي غادي تكون غلطه غنمشيو للالس ونكزيكوتيو لي انستركسيون اللي كاينين هنا. غنحاول ندير هذه قدامكم في ليديتور ديال كود. غنكري جوج ديال لي فاريابل. الاولى ا غنعطيها مثلا اون فالور 12. غنكري اون فاريابل بي مع في نص السطر. جو بريفير نفرقهم باش يبان لكم. بي غتسوى 3. هنا غادي نستعمل اف. دونك غدير اف غتحل اونتر بارونتيز غتعطي لا بروميير كونديسيون. قلنا الا كان ا اكبر من او يساوي بي. دونك باش دير اكبر من او يساوي كدير لو سين ديال بلو غون وكتزيد حداه ايغال. هنا سي بور دير كو سي اكبر او يساوي، يعني بلو غون او ايغال ا بي. كترجع للستار كتحل لا كولاد وكتجي لهنا وكتخلي هاد ليسباس هذا ديما. كيما كتحل دو زاكولاد كتخلي هاد لو بيتي اسباس غير باش الكود ديالك يبان اورغانيزي. حيت من بعد يقدر يكون عندك دي زاكولاد و دي زاكولاد داكشي يكون امبريكي، وإلا ما درتيش هكا غادي تخربق في عينيك. مازال ما باش يكون انتيغي من بعد غير شدوكم لي راغل ديكريتور باش الكود يجي زوين. هنا برينت اف افيشي ان ميساج سامبل يا ا اي سوب ا بي. سوب و ايغال ا بي. نجي لهنا دير else رجع للستار حتى هو لي زاكولاد ثلاثه لي زيسباس ديالك هما printf a et inf a b. لي بوين فيرغول ما تنساهمش. بيان سور ملي تحل لي زاكولاد ديال اف اي انستركسيون غادي تكتب elle répond à la règle اللي قلت لكم قبيله ديال لي بوين فيرغول. ما كتسالي واحد انستركسيون كتحط بوين فيرغول في الاخر. هنا الكود ديالي شنو كيدير؟ غادي فيريفي واش ا فعلا اكبر من او يساوي بي وغي افيشي الميساج، ولا غادي يمشي وغي امبليكي داكشي اللي كاين في لا دوزيام بارتي. لا بروميير فوا غادي نيكزيكوتي بإلس، لا دوزيام فوا نيكزيكوتي بلا إلس ونشوفو الفرق. دونك لحد الان ها شحال عندي في ا وها شحال عندي في بي. غنشوفو شنو غادي يعطيني. باش نمسح لكم هادشي. بيان سور فما كتعطيه لي زاكسون راه كيبدا يحمر. غنحيدو لي زاكسون. فوالا ا اي سوب او ايغال ا بي. وعلاش عطاني هاد الريزولتا؟ على ود عندي ا كتساوي 12. عندنا بلوتو ا a été affecté par la valeur 12 et b a été affecté par la valeur 3. حطينا في a 12 و b 3، يعني الكونتوني ديال a هو 12 الكونتوني ديال b هو 3. وفعلا الكونتوني ديال a اكبر من او يساوي b. داكشي علاش هاد لي انستركسيون هنا اللي تيكزيكوتو ماشي هادو كاع ما وصلناش ليهم على ود هاد لا كونديسيون. علاش؟ هاد لا كونديسيون الي فغي. دابا غادي نبدلو شويه الكود. مثلا نعطيو لبي 32 و ا 5. نشوفو شنو يوقع، واش هاد لي انستركسيون اللي غيخدموا اولا هادو. صح هادشي. نحيد لي زاكسون. فوالا ا اي انف ا بي. دونك لي انستركسيون ديال else اللي تيكزيكوتاو. علاش؟ حيت هاد المره لا كونديسيون الي فوس.
دونك الا بغينا نلخصوا هادشي نقدروا نديروا واحد البتي شيما، نقولوا هاد لا كونديسيون الا كانت بغي راه هادشي اللي غادي راه هاد لي انستركسيون اللي غادي يمشيو اللي تيكزيكوتاو كيف ما وقع لينا في لوكال الاولاني، ولا كانت فو غادي يمشي الالس. دابا الا حيدنا هاد الالس وخلينا الاف بوحدو ونرجعوا لوكال الاولاني اللي كان جو بونس 12 و صونف، المهم ا تكون كبر من بي 12 و 3، شنو غيوقع؟ On a bien sûr la condition صحيحة, donc les instructions ont été exécutées. Alors que si رديت la condition fausse بحال هكا كبرت la valeur اللي كاينه في بي رديتها 32 شنو غيوقع؟ حتى حاجة ما يوقع حتى حاجة. علاش؟ حيت جو ني با سبيسيفي شنو غيوقع ملي كتكون لا كونديسيون فوس. واش هي سبيسيفي شنو غيوقع ملي تكون لا كونديسيون فوس؟ هي ملي كتزيد الالس. نقدر نقول ليه نامبورط كوا في ديك القضيه ملي تكون فوس، ماشي ضروري نعطيها ميساج اللي يكون لوجيك. دونك برينت اف الباك اليوم ما عرفتش اي حاجه نقولها ليه اليوم، غير باش زعما تشوفوا بان انا اللي كنكونترولي شنو غيوقع. فوالا لا كونديسيون لي فوت انت داكشي هو ما شغلوش، كيشوف داكشي اللي في الالس كيجي كيعاود يحطو لك تما. كيف ما هنا تقدر دير شي ميساج اخر بونجور مثلا، الا كان ا كبير راه غادي يعطيك بونجور، الا كان الي كبير، الا كان بي اللي كبير راه غادي يعطيك الباك اليوم. فوالا هادشي سي تو بوغ اف ال. غندوزو لان اوتر كا، الكا الثاني الكا الاخر اللي هو اف الس اف وعاد الالس. سيبوزون دابا نحلي بعدا نقلب ليكرون. سيبوزون دابا عندي لي بروبابيليتي لي زوبسيون اللي يكونوا عندي ماشي هما غير فغي و فو، مي بلوتو عندي بليزيور كا يقدروا يكونوا عندي. مثلا عندنا في لو كا ديال لو فيرديكت اون نوت لانسان. خدينا هاد لو كا هذا لو فيرديكت ديال اون نوت لانسان، نبداو نقولوا فاليدي، نبداو نقولوا نون فاليدي، نبداو نقولوا اليميناتوار. بيان سور كاين لو كا لي كا اللي بشكل بحال كومبونسي وداكشي، مي فور سامبليسيتي ما غاديش نعتبرهم. نقولوا عندنا ثلاثه د لي كا. دونك فاليدي في كلاس جو بونس كو بريبارا supérieur ou égal à 11, non validé inférieur قطعا à 11, ou éliminatoire inférieur à 8 à 7, inférieur ou égal à 7. الا ما خفت نكذب ما عرفتش، المهم نقولوا بان كونسون سي با غاف ماشي هذاك ولا هذاك. هنا اف و الس ما كافيينش، خصنا نزيدو حيت ماشي غير اف اكبر من 11 تقول ليه فاليدي. دونك نديروها بعدا، نديرو هاد ليكزومبل غير باف و الس. دونك الا درنا غير باف و الس هكا يكون الكود. كيف سيبوزون عندنا واحد لا فاريابل ان فيها لا نوت، دونك عندنا ديجا فيها لا نوت. دونك اف ان سوبيريور ايغال 11 غتكتب غتعطيه برينت اف فاليدي، غتافيشي واحد الميساج في ليكرون برينت اف فاليدي فيرغول. انت ملي تجي دير عاوتاني الس ما تعرفش شنو، ما غاديش تعرف شنو خصك شنو الس راه عندك بليزيور كا، اما نون فاليدي اما اليميناتوار. وي سي بوسيبل انك دير اف عاوتاني ودير سي بوسيبل انك دير اف عاوتاني ودير ان اف ان انفيريور قطعا 11. ما غيوقع لك واحد المشكل، غيوقع لك واحد المشكل ملي غدير الا درتي بحال هكا. الا درتي كل وحده اكس اف بوحدها غتكتب برينت اف برينت اف نون فاليدي، غتوقع واحد لومبيغويتي.
هي ملي كتكون اون نوت عندك اليميناتوار صغر قطعا أو يساوي 7 شاف دونك éliminatoire صفر جوج في لو كا اللي غادي تكون عندك فيه éliminatoire راه حتى لا كونديسيون ديال نون فاليدي غادي تكون فيريفي ديك الساعه غادي يخرجوك لي دو ميساج نون فاليدي و éliminatoire كواكو سي فغي حنا سيدي بغينا غير يكتب لينا غير éliminatoire بلا ما يزيد ديك نون فاليدي هنا فين كيجي الدور ديال else لا هو لو تروازيام كا ديك الساعه خلاص ما تبقى دير هنايا كل وحده اف بوحدها غادي غدير else if شنو كيوقع ملي كدير else if كيحيد داك لو كا انترميدير بلاتي بعدا نغير يجي داكشي كوم يلفو else if دونك هنا نسمحوا لي واحد الدقيقه هو اللي التشفير راه تيسخن ونمشيو بلي كاب بشويه بشويه تيبان لي البان في لو كا ديال اون نوت كي دو 14 ديك الساعه غادي يمشي غيتشيكي هاد لا بروميير غيتشيكي لا بروميير كونديسيون غادي يشوف بان فعلا ان ديال كبر من او يساوي 11 وغادي افيشي فاليدي اون فوا لا ريغل اللي خصك تحترم اف و الس اف و الس هي اون فوا اون دي تخوا كونديسيون اي كوريكت غير وحده فيهم اللي كتكون كوريكت صافي دير اوتوماتيكمون الاخرين غيكونوا فوس علاش هي هاد الس اللي كاينه هنايا الس هي كديبارتاجي لك ما بين اون كونديسيون والاخر ملي كتكون وحده فيهم فغي صافي دير اوتوماتيكمون كاع الاخرين سون اليميني ولي انستركسيون ديالهم ما غاديش يكونوا محقين واخا يكون تقاطع بيناتهم بيان سور هاد القضيه اللي درت هنا راه غلط ما يمكنلكش الس موراها ما تيكونش واحد لا كونديسيون الس بحال اللي تيقول لو غاست ديال لي زوتر كا غادي نحاول نبين هادشي في ليكزامبل كثر في الكود مي نرجعوا لا ستركتور جينيرال وعاد نديطايو ليكزامبل لا ستركتور اف الس راه شفناها ديجا في ليكزامبل ديال دو نومبر كنشوفوا شكون اللي كبير فيهم بيان سور وسط الاف لي دو زاكولاد راه ماشي ضروري يكون عندك غير افيشي ان ميساج يقدر يكون عندك بزاف ديال لي انستركسيون وغنشوفوها في لا ريزولوسيون ديال واحد ليكواسيون دو سكوند دوغري ا اكس كاري زائد بي اكس زائد سي ايكال ا زيرو و الس حتى هي لا ميم شوز ماشي ضروري تكون عندك انستركسيون وحده مي يقدر يكون عندك توت اون سويت دانستركسيون وهنا فين كاينه لا ستركتور ديال اف الس اف و الس لا رègle اللي pour dire tout simplement il y a soit la condition 1 elle est vérifiée et cela veut dire que condition 2 ou داكشي ديال else ما غاديش نخدموا بهم وغادي غير هاد لي كونديسيون اللي كاينين هنا و else if الا كانت لا كونديسيون 2 كي فيريفي ça veut dire la condition 1 elle est fausse وهادشي اللي كاين هنا حتى هو ما خدامش ما غاديش يتابليكا sinon الا كانت لا كونديسيون 1 ولا كونديسيون 2 بجوجهم ils ne sont pas vérifiés اوتوماتيكمون سي هادشي اللي كاين هنا في الالس هو اللي خدام غندوزو لي زيكزامبل في الكود بوغ باش منين اكزيكوتي يبان داكشي if n اكبر من او يساوي 11
عافاك ما تبقاوش ديروا لي ماجيسكول، ديك اف ما ديريهاش ماجيسكول. درتي الا كتبتي برينتاف ولا اف اي حاجه درتيها ماجيسكول في الكود غتعطيك ايرور. كاع لي مود ديال لي سانتاكس ما فيهمش ماجيسكول، دونك ما ديروش ماجيسكول. اونتر وي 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 دونك خصك تزيد لي. ما بغيتش نستعمل اي و نو، مازال جو ليزي با انترودوي باش ندوز لهاد القضيه ونعطيها حسن دو زيكزامبل اللي فيهم 3 نومبر. سيبوزون عندنا 3 نومبر int a int b int c. انا نعرفو شكون اللي كبير فيهم. دونك اللي كبير فيهم بون تنشوفو من بعدا نكتبو الكود عاد نشوفو نلعبو في لا فالور ديالهم كيف بغينا. دونك اول حاجه غنقولو if a اكبر من b بلا سي هاد الساعه. if a اكبر من b نرجعو الى السطر نقولو هنا printf a est strictement sup ab point virgule comme ça. هنا نديرو else if a بغينا دابا نديرو لا ديستانكسيون في ديال ليغاليتي بوحدها، يعني ماشي غير انفيريور و ايغال، ماشي غير سوبيريور و ايغال ولا انفيريور، مي فريمون كل كا يكون بوحدو. يعني عندنا لو كا ديال سوبيريور قطعا، لو كا فين تيكونوا ايغال، ولو كا فين تيكونوا انفيريور قطعا. دابا مازال ما وريتلكمش لا سانتاكس ديال ليغاليتي، انا غنكتبها لكم كوم سا ايغال ونخليوها كاخر حاجه. printf a et b sont égaux. Finalement else printf هنايا في هذا لو كا a et b forcément يكونوا inférieurs sont inférieurs. a est strictement inférieur à b. كيوليو عندنا اكثر من دو كا، يعني 3 كا. قبيل حاولنا نادابتيو لداكشي دو كا حيت لي زوتي اللي كانوا عندنا هما غير اف و الس، مي بويسكو دابا عندنا الس اف و الس اف عندنا اون كونديسيون، عندنا نقدروا نديبارطاجيو لي ريزولتا اون 3 ريزولتا 3 كونديسيون بوسيبل. لي كونديسيون اللي كاينين هما اما ا ستريكتومون سوبيريور ا اي بي يكونوا متساويين، او لا داكشي اللي بقى بيان سور غيكون هو ا ستريكتومون انفيريور ا بي. بلا ما نزيدو واحد else if. هنا نقدروا نديرو مثلا else if a انفيريور قطعا ا بي، هنا باش يبان لك النيت مزيان داكشي اللي شنو تيوقع. ولكن ملي كيبقى لك غير ان كا، داك لو كا الاخر اللي بقى في الفرز ديال الحالات كدير ليه else، يعني داكشي اللي بقى le reste des cas possibles où forcément il reste un seul cas, c'est celui de A strictement inférieur à B. D'abord, on va نعطيهم des valeurs. Supposons نرجعوا لديك l'exemple اللي قبل اللي هو 12 و 3. Normalement c'est يعطيني هذا le résultat هذا. Pardon. كيما كنسيليكسيوني les accents. Et donc c'est les accents. Ok, je fais. فوالا. مازال ما كنتش درت لكم ايرور ديك ايغال. فوالا مازال ما وريتكمش ايغال. دونك كيف ما كانت عندنا غوسوا شحال هادي لا كومباريزون، يعني بور كومباري لو كونتوني دو دو فالور نشوفوا واش ايغال. لو سين هو دو ايغال. ملي كدير دو ايغال هي باش كتقول هادي كتساوي هادي. هو داك التساوي اللي كتعرفوا ديما. التساوي اللي كتعرفوا ديما هو دو ايغال. اما ايغال بوحدها سي بور دير غوسوا، يعني الا كتبتي هاد القضيه هادي تعطيك ايرور. كتجينا بحال كتقول ليه
A reçoit B. يمكن هنا راه عندك une condition ما كديرش فيها واحد l'instruction اللي اكتيف، كدير غير une comparaison. باش دير بان لا comparaison يعني كتفيريفي فعلا واش A و B متساويين، كدير else if. سي بون، شكرا فكرتيني. هذيك A est strictement supérieur à B. حيت علاش؟ حيت A اكبر قطعه من B. ندوزو لو كا ديال جوج كيساويو 12، يعطيوك A et B sont égaux. إلا كبرنا B غتعطيك A est strictement inférieur à B. إلا لاحظتوا ديما في شاك اكزيكيوشن اون سول دي انستركسيون ديال هاد الثلاثه هي اللي كتيكزيكوت. عمرك ملي غيكون عندك هاد لونشينمون ديال اف else اف و else فين غيكون عندك اكثر من وحده منهم اللي غادي تكون كوريكت، اللي غادي تكون اكزيكوتي في الواقع. علاش؟ حيت اون كونديسيون فيهم صحيحه ça veut dire automatiquement que les autres كاملين ils sont fausses. هذه هي لا غولاسيون entre if else if و else. انا نحاول نكتبها وميديتيو عليها واخا الا ما بانش لكم دابا، مي هذا هو القانون. دونك انت ديما ملي يكون عندك هذه، ملي يكون عندك لو كا ديال بزاف ديال الريزولتا، اول حاجه حط قدامك هاد لا ريغل هادي. سي اون دي كونديسيون دو ستركتور if else if else كلها هذا السطر. une seule des instructions sera exécutée. On dit que les autres seront ignorés. بس هذه هي القاعده. راه سي بوسيبل يكون عندك ان كا اللي فيه بزاف ديال لي else if، ديك الساعه تكون عندك بحال هكا كلهم لا ميم سانتاكس. يعني شاك else if غادي دير entre parenthèses condition ou entre accolades les instructions. Ça peut être n'importe quoi avec les instructions, ça dépend du problème. هذه هي لا ستركتور كامله. غنجي تعاود هاد يعني كولي كولي. يكون عندك مثلا اللي ديز اسباس donc c'est une des conditions. C'est une des conditions. Voilà. Une condition, une structure comme ça. Voilà. Donc c'est une des conditions de la structure اللي دايره بحال هكا. هذا هو le cas général. If après عندك plusieurs donc هي خصها يكون عندها les conditions ديالها ou les instructions. الا كانت عندك واحد لا ستركتور بحال هكا اللي هو الكا جينيرال، يعني عندك اف الاولاني ولي زيز اف ديالو كاملين. دونك شاك الس اف راه تابع الاف الفوقاني، واخر حاجه غتكون هي الالس. ف اون سول لي كونديسيون ديال هادو غتكون صحيحه، غادي انيوغي كاع لي انستركسيون اللي كاينين الاخرين، وهذيك اللي صحيحه بوحدها اللي غادي تكون اكزيكوتي. هذه هي لا ريغل. يعني ساشون هاد لا ريغل غتبني الكود ديالك و بوغ افوار سو كو تو في الاخر. الا رجعنا ليكزامبل ديال لي نوت، نمشي لي دو باش نبينو صافي. غيكون هو اخر اكزامبل بور اaujourd'hui. و وناخذ لي كيسيون ديالكم في الاخر.
دونك عندنا واحد لا فاريابل غنكريو واحد لا فاريابل نوت ونافيكتيوها بداكشي اللي بغينا تنبات. اول حاجه نحاولوا نقادو الكود. دونك لو بروميير كا عندنا هو سي تو فا بيان لا نوت ديال كبر من 11 دونك if n supérieur ou égal à 11 affiché c'est bon tu as validé donc valider avec eux éviter انك تخدم بلي زاكسيون حيت الكومبيلاتور ديال سي ما كيعترفش بهم. else if l'autre cas هو la note ديالك forcément ما غاديش تكون كبر من 11 ملي كتقول else if ça veut dire la première condition elle n'est pas vérifiée وهادشي شنو كيعني ان لا نوت ديالك راه اصغر قطعا من 11 دونك هذه عندك دونك وصلتي لهاد البلاصه فورسيمون لا نوت ديالك اصغر من 11 دونك هنا غادي دير واحد لا ديستانكسيون else if n اصغر قطعا من 7 اصغر او يساوي 7 printf éliminatoire دابا شنو هو لو كان اللي بقى دونك نعاود لو ريزونمون كامل الا كانت ان اكبر او يساوي 11 راه تو فاليدي سي بون الا كانت هاد لا كونديسيون فوس راه فورسيمون داكشي اللي عندك في دونك ان ماشي نوت فورسيمون داكشي اللي عندك في ان راه اصغر قطعا من 11 هذه صافي عندك ملي وصلتي لهاد لاكولاد هذه صافي راه فورسيمون لا نوت ديالك الي انفيريور ستريكتومون ا 11 هنا فين غتستعمل ال اف وهنا غادي تقول ليه ملي داك لا فالور اللي تكون انفيريور ا 11 فيريفي ليا عافاك واش انفيريور او ايغال ا 7 الا كانت فري انفيريور او ايغال ا 7 انت حيدتي واحد لابارتي كامله ديال لي فالور اللي هما لي فالور اللي اصغر قطعا من 7 وهادوك غادي يجيو لهاد القضيه ديال الاليميناتوار اون فوا شنو داكشي اللي بقى هما لي فالور اللي اونتر 7 و 11 اوفير ديك الساعه غادي نعطيوهم غير فيرديكت ديال نون فاليدي. هو التعريف ديال البروبليم اللي عطانا. سي امبورطون هاد ليكزامبل عافاكم شكون اللي ما فهمش باش نعاود شويه جو بريفير ندير واحد لو شيما غنحاول نكوبي هادشي غير صبروا معايا نكوبي هادشي في الطابلو باش يبان كونترول سي وندير واحد لو شيما اللي غيبين لكم مزيان داكشي فوالا وكندير واحد البلاصه فيها التكست وكنخليو الكود هنايا باش يبان لينا داكشي اللي تنديرو وغنمشيو دقه دقه ناخدو ستيلو احمر مثلا لا زرق ستيلو وصلنا لهاد ليطاب احنا نمشيو سطر باغ سطر بسطر ونشوف ونرسمو نيت لاغام دونك ملي درتي هاد السطر هذا راك tu as créé واحد لا فاريابل في لا رام dans la RAM voilà la RAM c'est plusieurs et plusieurs rangées اللي دايرين بحال هكايا نزيدو هادي صافي supposons n هي هنا دونك عندك واحد لا فاريابل n وغنديرو الكونتوني ديالها دونك supposons افيكتيوها دونك نزيدو هاد السطر من عندنا نعطيو واحد لا فالور اللي هي 5 مي دابا بغض النظر على لا فالور شوفوا غير ليكزيكيوشن ملي كتعطيها لا فالور 5 غادي يجي لا ميموار ويشوف البلاصه اللي فيها ان وغادي يحط فيها هاد لا فالور 5 دونك لو كونتوني ديال ان سي ان انت لا فالور ديالو 5 ابخي نجيو لهاد الاف وصلنا دابا لهنايا غادي فيريفي واش ان الي سوبيريور او ايغال ا 11 واش لا كونديسيون الي فري دونك يشد الكونتوني ديال ان اللي هو 5 ويدير هاد لوبيراسيون ابار ويشد 11 ويقارن بيناتهم ويلقى بان 11 سوبيريور قطعا دونك هاد لا كونديسيون الي فوس ني با فيريفي غادي ينقص فين يمشي يشوف واش كاين دا إلس ولا دا إلس إف
اللي تابعين هذا الاف غيلقى else if. ملي يلقى هاد else if غيشوف ديك 5 واش فعلا اصغر قطعا من او يساوي 7 غيقارنها مع 7 ويلقى فري 5 اصغر قطعا او يساوي اصغر من او يساوي 7. دونك هاد لا كونديسيون الي فري. غيمشي دونك غيدخل هاد لي زاكولات ويكزيكوتي هاد الانستركسيون هادي وتافيشا لكم اليميناتوار صافي. غيشوف ومن بعد ملي غيلقى هاد الالس il va complètement l'ignorer ما يشوف ما يديهاش عليه غادي يجي لهنا وغيسال غيوصل لاكولاد الاخرى ديال المين ها هو سال. هذا في هاد لوكا ديال الاكزومبل اللي عطيتكم 5. دابا بغض النظر على واش عندنا اون فالور ولا لا نشوفوا غير هاد لي اف شنو كيديروا كل واحد بوحديتو. هاد الاف هذا الاولاني كيشوف واش ان كاينه في هاد الانترفال 11 20. هادشي اللي كيكوفري هاد الاف الاولاني. الا كانت فري ان كتنتمي لهاد الانترفال 11 20 غادي اكزيكوتي هاد الانستركسيون شنو ما كانتش في هاد لوكا افيشي لك فاليدي شفتو ستيلو احمر. هاد الالس اف هذا كيتشيكي لك واش ان اون فوا غتفوت هاد الاف الاولاني فورسيمون ان دونك لانفورماسيون اللي عندك ان n'appartient pas à 11-20. La condition elle est fausse. الا كانت لا كونديسيون فغي الاولانيه صافي غيافيشي ديك فاليدي وغينقز هادشي وسالينا. الا كانت فوس عادي يمشي يشوف هاد ال سي. الا جا شاف هنا فورسيمون ان ديالك ان نابارتيان با 11 دونك ان راه اصغر قطعه من 11. هادي عندك كوم انفورماسيون ملي غتوصل لهاد ال سي اف هذا. ولكن لا كونديسيون اللي كاينه في ال سي اف شنو هي الا كان ان انفيريور ou égal à 7. Ça veut dire en plus que n inférieur à 11 خص n تكون اصغر قطعا من 7 او يساوي بلوتو. يعني هاد الانترفال كيتشيكي الكوش ان ديالك entre 0 et 7. هذا هو الريزولتا ديال هاد الانترفال هذا. الا كانت فري لا فالور ديال كاين 0 et 7 كيف ما شفنا في ليكزومبل ديال 5 غادي تافيشا اليميناتور. الا كانت فو دونك فورسيمون ان ديالك ما كايناش في 11 20 دونك ناخذ ستيلو خضر ملي نوصلوا للانترفال ديال هذا دونك فورسيمون لا بروميير انفورماسيون ان ما كايناش في 11 20 ان ديالك ما كايناش في 0 7 ان ديالك فين كاينه في 7 11 هو الانترفال اللي بقى sachant qu'une note كاينه entre 0 et 20. من هنا كاينه ديك لا ريغ دونك مي امبوسيبل الا شفتوا التقاطع ديال هاد المجموعات كاملين راه لونسومبل فيه امبوسيبل ان ديالك تكون اون ميم طون في 11 20 اون ميم طون في 0 7 ما كايناش لانترسيكسيون ولا ميم شوز الس هو داكشي اللي بقى دونك داكشي اللي بقى 11 20 و 0 7 راه هو 7 11. نحاول نعطيكم غير لي ريزولتا هنايا. n appartient الريزولتا هنا هو n appartient 7 11. دونك هذا هو الريزولتا ديال هذا الكور. دونك سي كوم سا باش ما يكونش عندنا ديك لومبيغويتي اونتر ان انفيريور ايغال 7 و ان انفيريور ايغال 11 حيت بجوجهم فري ديك الساعه الا كانت ان انفيريور 11 سي اوتوماتيكمون سا فو دير ان راه انفيريور حتى راه كاين حتى ان انفيريور 7 راه داخله. ولكن بور نديرو لا ديستانكسيون بيناتهم زدنا هاد الاس اف هنايا وحيدنا داك لوكا ديال الاليميناتوار بوحديتو وخلينا لاخر الاخراني يكون اوفير. وي سوري حيت ديجا دونك فوالا كوم سا حيت ها انت السبعه كانت هنايا فيرمي دونك راه فورسيمون هادشي اللي بقى راه اوفر. الا جينا نتيستيو هادشي في هاد الكود هنا غنعطيو الان مثلا اون فالور لي فاليد هي 15 تلاحظوا بان غير فاليدي اللي غادي تافيشا. هادشي نصح هادشي
une fenêtre. تعطاك فاليدي. علاش حيت لا نوت ديالك 15. اسبيرون تكون لا نوت ديالكم في الصيف الاخر. لا عطيناها 8 نون فاليدي. وإلا عطيناها 3 نعطيك ايميناتوار. دونك هادو هما لي كا لي كاين. كيف ما كتلاحظوا ديما غير واحد فيهم اللي غادي تيكزيكوتا اون سويت اللي بهذا الشكل اف else if else. وفوالا دونك هذا هو ليكزومبل اللي بغيت نكلوكيوري به اليوم. عفاكم واش كاينين دي كيسيون؟ جو ليس 3 minutes pour les questions. En attendant شي واحد يعطي une question ندير واحد لا ريكابيتولاتيف فيت في شنو درنا اليوم. دونك اليوم شفنا دو زيكزامبل. الاول شفنا جوج ديال لي زيكزامبل. الاولاني هو ليكزامبل ديال somme et moyenne. Après شفنا ليكزامبل ديال heure minute seconde. Puis on a introduit chapitre ثاني et fait les structures de contrôle. Structure de contrôle. اول حاجه شفنا هي if بوحديتها. ابري شفنا if ومعها else. ابري شفنا لا ستركتور ديال if else if و else. اون هادشي اللي درنا اليوم. كان عنده شي سؤال يطرحوه سينو صافي راه بارك عليك. بيان سور اون ريست على ديسبوزيسيون ديالكم بعد الليل الا كان عندك دي كيسيون مرحبا. صافي هادشي اللي كاين. دو غيان مرحبا. دو غيان.